والله يا جدعان الواحد مش عارف يقول ايه. يعني لما الواحد يتفرج على نص ساعة ساعة بالكتير أوي على فريق نهضة بركان، ويطلع يقول لك إن الفريق ده بيعتمد على الكرات العرضية. معلش الصوت تعبني والله من امبارح. بيعتمد على الكرات العرضية، بيعتمد إن هو يضغط عليك على المدافعين وعلى حارس المرمى في بناء اللعب. فمش تبني لعب عشان انت مش عندك كاسيميرو، ولا عندك مش عارف اسمه ايه ده، مارسيلو في الباك اليمين الشمال. فاهد عليك كده، واي كرة تجيلك عندك شلت وخد الكرة التانية هتعمل لهم مشاكل جامدة جدا. فنبص نلاقي الكابتن فتوح شوية حاجات، بيعمل حاجات انا عمري ما شفت فتوح كده. فتوح كابتن من كباتن، تاني كابتن في الملعب لنادي الزمالك. يعني مباراة من أسوأ المباريات في التاريخ. فتوح أسوأ مباراة. الجون الاول هقول لك كده عن شويه لقطات ما خدتش بالك منها، السبب فيه فتوح. الجون التاني السبب الرئيسي فيه فتوح. الجون الاول بصل الكره لسامسون على الخط، والمدافع لازق فيه، سامسون لازق فيه. طبعا الكره سامسون بتتقطع من على الله، حكايته كده كده. من ضمن عاهات المدرب اللي بلانا بيها ان يبدا بسامسون جناح شمال. فالكره انقطعت وراحت لعبد المجيد. ترجس بسهولة، ومش يترجس وخلاص في ناس مغطية، لا عمل كمان ضربة جزاء. تمام. الكرة التانية، الكرة لو ميسي كده يا فتوح مش هيعمل بقى حاجة، وشه للراية وبينه الخط من ناحية دي وخط من ناحية دي، والراية في وشه وانت في جفاه. هيعمل بقى ايه عشان تيزاجوا كده؟ واقسم بالله انا اول ما زجوا قلت بس. الجون التاني فريق نهضة بركان مستسلم اصلا. هو فرقة عيان، انت هو ميت وانت عيان. والله فرقة عيانة وفرقة ميتة اتنين يشلوا. يعني فعلا فعلا فرقتين مش يستحقوا اصلا الماتش امبارح الشوط الاول. فلولا ان هو فريق ميت انت كنت طلعت جوري الشوط الاول ده بسكور. يعني انا كنت عمال ادعي يا رب، لدرجة ان انا خلاص متدمش والله، واسيب الشوط التاني اقفل وخلاص اغير على كده عشان خلاص فصلت معايا. المدرب جوميز، انت ألف في التشكيل في الاول، وجيت في النهاية بتألف اكتر وتبوظ وتخربها اكتر. خدنا ايه من ناصر منسي؟ عمل لنا ايه قبل كده؟ عشان عندك الامل او مش عارف ايه اللي واخدك اوي، الامل واخدك قوي كده وراح تنزله في الوقت بدأ يضيع كان الديفندر الاساسي بتاعك. يعني عمل لك ايه؟ نزلته مرة ناصر ماهر، عمل لك ناصر منسي عمل لك ايه عشان راح تنزله؟ يا راجل اتقي الله، اتقي الله. وفتوح الناس، اقسم بالله الناس في امتحانات وشغله نفسها بماتش الزمالك. الناس في شغله وشغله نفسها بماتش الزمالك. يعني الناس سايبه اللي اكل عيشها ومستقبلها وبمركز في ماتش الزمالك، وانت بتاخد 20 30 مليون ومش مركز في ماتش الزمالك. امال هتركز امتى يا ابني؟ يخرب بيت اللي كان دماغك، استغفر الله العظيم. قول لي مين اسوأ لاعب يا ريت، وترد عليها في الكومنتات كده، مش تشوف وتمشي. انا مش بكلم نفسي يا جماعه، في ايه؟ لايك وصلي على النبي في الكومنتات. ويا ريت اللي مش شافني لاول مره يشوفنا يا ريت يشترك في القناه، ويلا سلام.